نعم، نثبت لله ذراعين ونثبت لله سبحانه وتعالى صدرا بهذا الأثر. الرحمن على العرش استوى جلس وقعد. أخبرنا أن له عين لكن ما وصفها، ما قال واسعة ولا ضيقة ولا خضراء ولا زرقاء ولا، فيجب علينا الكف. على الكرسي أو على العرش فإنه يكون للعرش أطيطا لعظم من اعتلى عليه وهو الله سبحانه وتعالى، فقالوا صفة الثقل لله عز وجل، وصوت الأطيط للكرسي أو للعرش، وهذا ثابت. نثبت لله الأصابع، والحديث ما في 5 أصابع، الحديث ما في 5 أصابع، وإنما قال إن الله يحمل السماوات على أصبع والأرضين على أصبع والجبال على أصبع والشجر على أصبع، ما في تحديد 5 أصابع. ذكر لك شو لازم تعتقد في الله، فقال اعلم أرشدنا الله وإياك أنه يجب على كل مكلف أن يعلم أن الله عز وجل واحد في ملكه، خلق العالم بأسره العلوية والسفلية والعرش والكرسي وما فيهما وما بينهما، جميع الخلائق مقهورون بقدرته، لا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ليس معه مدبر في الخلق ولا شريك في الملك، حي قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، عالم الغيب والشهادة، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، فعال لما يريد، قادر على ما يشاء، له الملك وله الغنى وله العز والبقاء وله الحكم والقضاء وله الأسماء الحسنى، لا دافع لما قضى ولا مانع لما أعطى، يفعل في ملكه ما يريد ويحكم في خلقه بما يشاء، لا يرجو ثوابا ولا يخاف عقابا، وليس عليه حق يلزمه، احنا اللي علينا طبعا، ولا عليه حكم، وكل نعمة منه فضل مش واجب، وكل نقمة منه أي مصيبة عدل مش ظلم، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ثم قال موجود قبل الخلق، ليس له قبل ولا بعد ولا فوق ولا تحت ولا يمين ولا شمال ولا أمام ولا خلف ولا كل ولا بعض، ولا يقال أين كان ولا كيف ولا متى كان ولا مكان، كون الأكوان ودبر الزمان، لا يتخصص بالمكان ولا يجري عليه زمان، ولا يشغله شأن عن شأن، ولا يكتنفه عقل، ولا يتصور في الذهن، ولا يتمثل في النفس، ولا يتخيل في الوهم، لا تدركه الأوهام والأفكار، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.